أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم سايب أثر. في لحظات بتكسرنا مش لأنها مؤلمة، لكن علشان بنعيشها واحنا حاسين إننا لو اختفينا محدش هياخد باله. في ناس بتغلط، بس قبل الغلط كانوا بيصرخوا بصوت واطي، كانوا بيدوروا على نفسهم وسط علاقة بتاكل فيهم حتة ورا التانية. الحلقة دي مش دفاع عن الخيانة ومش تبرير للغلط. الحلقة دي محاولة نفهم فيها ازاي حد يختفي من نفسه لدرجة انه يعمل حاجة عمره ما كان يتخيلها. أنا عاوز أحكي لكم حكاية سارة. سارة بنت بسيطة رقيقة، دايما بتراعي كل اللي حواليها، ولما اتخطبت الناس قالوا لها ربنا رزقك بحد كويس قوي، وهو فعلا كويس بس على الورق. لكن اللي محدش شافه ان سارة كانت بتختفي جوه العلاقة دي كل يوم شوية شوية. كانت بتحاول تحكي، تحس، تعيش، بس دايما كان بيرد عليها بنفس الجملة: ما تكبريش الموضوع، مفيش حد مرتاح، كلامك ده مش منطقي. حاولت تقنع نفسها ان دي تفاصيل وان كل الرجالة كده، بس هي دايما من جواها كانت بتموت بالبطيء. وفي لحظة ضعف ظهر حد قديم في حياتها، قال لها ازيك، عاملة ايه بجد؟ وهي حكت وارتاحت، واللي بدأ بكلمتين بقى رسايل وبقى احتياج. سارة فضلت ماشية ورا النور الخفيف اللي ظهر لها بعد ما كانت غرقانة في ضلمة صمتها. قابلته مرة مش عشان تخون، لكن عشان تحس إنها لسه إنسانة. ولما خرجت من المقابلة دي رجعت تبكي، مش عشان بس حاسة بالذنب، لكن من الوجع اللي فضل جواها سنين. قالت وهي بتبكي: أنا خنت بس أنا كنت متخانة قبليها 1000 مرة. كل مرة ما سمعنيش، كل مرة تجاهلني، كل مرة حسيت فيها إني مش كفاية. في مجتمعنا دايما الخيانة مرادف للغلط الفادح، وهي فعلا غلط، لكن محدش بيقف ويسأل الخيانة دي بدأت فين؟ بدأت من حضن، من لحظة ضعف، من رغبة، ولا من إحساس مزمن بالإهمال والوحدة وبانعدام القيمة؟ سارة مش أول بنت تدخل علاقة وتخرج منها وهي منتهية، مش أول واحدة تحاول ترضى وتسكت وتتنازل لحد ما تلاقي نفسها مش حاسة بحاجة ومش عارفة تنقذ اللي فاضل منها. في نوع من الخيانة مش بيبدأ بلمسة، لكن بيبدأ من وجع ما تشافش، من حب ما تردش، من جملة اتقالت وسكتت بعدها 1000 مرة. سارة خانت لما تعبت، لما فقدت إحساسها بنفسها، لما العلاقة خلتها تحس إنها عيب، مش بنت تستحق تتحب. وده بيحصل كتير. ناس بتعيش في علاقات مفيهاش خيانة جسدية، لكن فيها خيانة اهتمام، خيانة وقت، خيانة احترام. في بنات كتير شبه سارة بس بيسكتوا وبيكملوا وبيختفوا. يمكن سارة غلطت، بس على الأقل هي دلوقتي شافت هي وصلت لإيه وبتحاول تبتدي من جديد. الخيانة مش لازم تكون جسدية ومش بتغتفر بسهولة، بس لو فضلنا نحكم من غير ما نسمع هنفضل نكرر نفس الحكاية. في بنات بيتكسروا وهم لابسين دبلة، بيتكسروا من سكوت، من تهرب، من لا مبالاة. ولا بيكسرهم مش دايما شخص وحش، أوقات بيكون شخص كويس بس مش بيحب بالطريقة اللي البنت تستاهلها. مش معنى انك اتخطبتي انك خلاص بقيتي مرتاحة، ومش معنى انه شكله حلو انه يكون من جواه سليم. الحب مش بس اخلاق، الحب كمان رؤية، صوت، وجود، امان. وغيابهم ممكن يخلوا الانسان يدور على نفسه في اي حتة تانية حتى لو غلط. سؤال حلقتنا النهاردة: هل في مرة كنت في علاقة حسيت فيها انك مش موجودة او مش موجود؟ هل في موقف حسيت فيه إنك بقيت شخص تاني عشان تحاول تلاقي نفسك؟ اكتبوا لنا في التعليقات أو ابعتولنا رسائل، لأن لما بنحكي بنفهم، ولما بنفهم بنتغير. كنت معكم أنا بسمة في سايب أثر، البرنامج اللي بنحكي فيه عن اللي بيوجعنا عشان نخف. سايب أثر،
قريب لقلبك. أشوفكم الحلقة الجاية.